كي دايرين الزين ديال العالم؟ انت اللي غزاله بنتي. عالجري المغرب، جري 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 جري. توحشناك، انا توحشتكم. الجري الدريات، عييت من نهار اللي جيت، ما رقدت، ما شبعت راحه، ما بغيت غنقش يديا، ما ساليت. الجري المغرب الدريات، الجري الجري بزاف، عييت والله الجري. نورتي ال live، الله يخلي لك صحيحتك وتضد عينك. تحية كبيرة لكم، توحشتكم. عالجري الجري. Esta casa es tuya, sí, es mía. خالتي بيجامه خديتها من كازا 100 درهم، خديتها من الدار البيضاء 100 درهم. حمقاتني، طويله، مرتاحه، محترمه. Algunos sobrevivimos al instituto. Coincidiría con una temporada de terror y muerte. Esta es nuestra historia. En Amazon encuentra los productos mejor valorados a precios que te encantarán. Para que cuides de ti y de tu bolsillo. Productos estrella a precios estrella. Descubre más en Amazon. خديتها ب 100 درهم من الدار البيضاء. شبكوني. امتى ترجعي لاسبانيا؟ انت كديري لي بحال بنتي ماما امتى جايه. خليني اختي نسيني عليك شوية بعدا. المغرب ما كتجيك برية كابرين عشوائيا، ما كتجيك برية، ما كيعيطوا لك في التليفون يقول لك خلصي. خلينا اختي ننسى شوية العالم، راه عيينا. نوريكم محالي، غنوريكم داري الدريات. ورينا الدار، انا نوريها لكم. Tu es au Maroc tata؟ Oui, je suis au Maroc. خالتي جا معاك المغرب، يا ضحكي عليا. ولفتك ادمان، انت انا ولفتكم. انا دايرة الحنش اللي مقطع ليه الراس. سلام خالتي، سلام. علاش ما جبتيش بنتك؟ بنتي راه هي اللي تجيبني. الدريه كتفوت 18 كتولي تعرف العجب. انا اللي نجيب بنتي؟ لا لا اختي، انا بنتي غادي نجيبها تولي ماما la piscine، ماما ديني هنا، ماما ديني هنا. انا اختي باغا نفشش راسي. تجيب راسها الا بغات تجيب راسها، انا مالي. عيينا الدريات، عييت. انا بغيت نتخيل راسي soltera ديال راسي زلاطيه. انا الا جبت بنتي غنعيش حياة بنتي، انا ما بقيتش قاده نعيش حياة شي واحد. انا ما بقيتش قاده نعيش حياة شي واحد. الدريات، اللي بغى المغرب ها هو كيعرفو، حيت انا عارفه راسي الا جبت بنتي غنبقى واقفة قدام مولات الحنة بحال ديك الرمه. انا ما قاده نقرد حدا مولات الحنة وحده تنقص وانا حاضياها. انا اللي بغيت ننقش والناس تحضيني، انا بغيت ننقش والناس توقف تسناني. انا عييت الدريات والله عييت. تبقى تقول لك ماما ديني، ماما نقش هنايا، ماما ديني ندير shooting هنا، ماما ديني بغيت نجرب تكاشط، ماما بغيت. لا لا اختي لا، انا عييت، انا باغا نحس براسي. عييت الدريات من الاخر، عييت. انا بنتي لا جات خصني نبقى لابسه السبرديله وغادا مع موراها من اللور. لا لا حبيبتي لا، انا ما بقيت قاده نمشي. واش انت في قنيطره؟ ورينا الدار. نوريكم الدريات الدار وغنقول لكم الحقيقة، نقول لكم اللي جاني cadeau، نقول لكم اللي جبتو على دراعي، نقول لكم اللي خلصتو من جيبي الحار، نقول لكم كلشي. هاد الصالون جاني cadeau من عائلة، من هذيك التيسير، من صالون تيسير. نوريكم هاد الصالون الدريات، جاني cadeau من عبد الرحيم التيسير، جاني cadeau، انا نوريه لكم دابا. نجي عندك، اجي مرحبا، انا في ولاد وجيه في التيسير، اجي سي ورينا. دابا اصحاب اليوتيوب ما غيشوفوش، ماشي مشكل، اجرهم عند الله. انا غنوريكم الدريات دابا. انا نجي داخله من داري زعلاكي، صافي نجي داخله من داري دابا. هذا الدريات هو اللي صاحبتي مشات تسخر ليا تجيب ليا ال rallonge، انا ما عرفت منين كيتحل دابا الباب. دابا ها هي داري الدريات، ها هو محل، يلا شفتوا ها هو محل. دابا محلي دابا درت له هاد اللعيبة، شريتها من ولاد وجهي 400 ولا ما 600 ريال ولا 800 ريال، وهذا التليفون كان فيه. ها هي شركة تيسير فروني، شفتوا شركة تيسير فرشت لي الصالون. تحية لعبد الرحيم تيسير، ما خليتونيش. مسحي الكاميرا، واخا انا نمسح لكم الكاميرا. عندك صاحبتي تم جاية حدا اليوتيوب. ويشوفوها الناس. هاكي خسرك. لا ماشي، زيدي دخلي. قلت لها عندك تبان في الكاميرا. شوفوا الدريات، هذا الصالون ديال شركة تيسير، هما اللي فرشوا لي الدار. ثمن البرطمه اختي في الغفله، انا شريتها اختي في الغفلة قبل كورونا. كنت بعت واحد الارضية ديال راجلي الله يرحمه 16 مليون وزدت عليها 8. ما نكذبش عليكم كنت خديتها رخيصه، كان واخدها مسكين واحد العسكري ومشى للرباط. ياك فاطمة فين مشى العسكري؟ مشى لطنجه ولا فين؟ وشريت هاد البرطمه تقامت عليا بالكتابة بكلشي ب 24 ديك الساعة، بالكتابة بكلشي ب 24. هذا الصويلين الدريات، هاد التويشيات الدريات ما نكذبش عليكم، غنعاود لكم الحقيقة. هاد التويشيات عاد شريتهم اليوم من خبازات، ومولاهم والله ما بغى يتخلص. غا هاد القران كيدير 400 درهم، 400 درهم، 40 اورو، ما بغاش يتخلص. قلت لهم اللي ما بغيتيش تخلص غدا غنجي ندير لك اشهار. قال لك كنحمق عليك وكنتفرج فيك. شنو سميتو فاطمة؟ المنصوري. المنصوري. هادو عطاهم ليا مسكين، اقسم بالله ما خلانيش الدريات نخلص. اذا انا غدا في الصباح غنمشي لقهوه كينيدي ندير له اشهار فابور. خالتي مسحي la cam، ما بغاش مسكين يتخلص، والله ما بغى. التلفازه يلاه شريتها الدريات 50 pouces. هاد الفيترينا هادي الدريات ما عرفتش كيقولوا ليها شنو سميتها فاطمة؟ البارداج والفيترينا. البارداج. هذا البارداج الدريات، الا بغيتوا الاثمنه نقول لكم خلصتوا من دراعي. كنت كنربح الدريات في تيك توك وكنصيفط الفلوس. ما تقوليش الاثمنه. ما نقولش الاثمنه صافي. انا الدريات خلصتوا بفلوسي، نقول لكم حتى شحال، ما عنديش المشكل. ها هو الدريات كنت كنربح، انا كنلعب في تيك توك وكنربح فلوس تيك توك كنصيفطهم، شي كناكلو شي كنصيفطو. الصراحة نقولها لكم الدريات، ها هي في تيك توك فيه الفلوس. اختي فيه الفلوس، ملي كنلعبوا اختي كنربحوا، كان ما كنربحوش اختي كاع ما نقردوا بالسوايع. الصراحة نقولها لكم، انا ما كنحملش نكذب. ها هو اختي شريت اختي هذا، شريته لبا الله يرحمه اللي كان حي مسكين، كان ما كيبغيش يخرج، كان باغي رجلو، شريت له الخضوره. هذا ال vase عزيز عليا ديال با الله يرحمه. الدريات هذا من فضل ربي. عارفه شي واحد كيشري ايركات وكيكتب فيها هذا من فضل ربي، هي ديالي انا. هذا الدريات خديته ب 20000 ريال، وهي الحال هذا خديته. هذا عطاو ليا cadeau داك الراجل، غنمشي ندير له مسكين اشهار، واخا ما قالهاش ليا، ما بغاش يتخلص مني، ما بغاش مسكين يتخلص مني داك السيد. ملي ما بغاش يتخلص غدا غنمشي ندير له فيديو. هذا الدريات خديته ب 20000 ريال. الكوزينة الدريات اللي بغيت نقول لكم شحال تقامت عليا. انا عيطات لي شركة من فرنسا، قالوا كنت في اسبانيا، عيطات لي شركة فرنسية قالت لي بغينا نصور لك الدار. قلت لها انا في اسبانيا عاد ما غنصايبش ديال الناس. قالوا لي صافي ما جاو صوبوا لي هذا صوت. نقول لكم شحال الثمن، سولوني غا سولوني الدريات، نقول لكم شحال تقامت عليا. كنت كنربح الفلوس ديال تيك توك الدريات وكنصيفطهم للمعلم. تيك توك فيه فلوس، فيه الفلوس اختي، كون ما فيش الفلوس اختي كاع ما نقرب. الصراحة نقولها لك، انا اختي كنت في الكوزينة باقا كنشد 50 اورو نهار، اقسم بالله لا صوت كوزينتي شحال 4 مليون كامل الدريات، هذا الشيء دواوات وكلشي 4 مليون. صيفط له في الاول 500 اورو، عاوتاني صيفط له 400، عاوتاني 300، 4 مليون من تيك توك الدريات. اي من تيك توك الدريات، والله حتى من تيك توك، ما نكذبش عليكم. هاني باص ال micro-ondes، الثلاجة شريتها على البارح، غالي 4 مليون اختي. واش مريضه ولا لا؟ هذا كاباكس، شوفوا الكاباكس، في الجالاكسي هذا راه الجالاكسي الحبيبة ديالي، هذا راه الجالاكسي، هذا الجالاكسي هذا راه مشهور اليوتيوب. عندك تكوني بنتي. شوفوا الدريات فاطمة صاحبتي، شوفوا البلاكارات فين طالعين 4 مليون. مرة كنصيفط له 300 اورو، مرة 200 اورو، مرة 100 اورو. شوفوا الدريات بلاصة الماكينة، باقا ما شريتش الماكينة، بشوية بشوية، ما نمشيش اختي مجهده. صاوب ليا هذا، شوفوا راه داخل فيها حتى هذا الشيء، داخل فيها ما عرفتش كيقولوا له 4 مليون، راه داخل فيها الجليجه صاحبتي، راه ما كانش عندي جليج والالومنيوم. داخل فيها الالومنيوم، داخل فيها كلشي. شفتوا؟ شفتوا الدريات؟ انا البوطه الدريات غنديرها غير هنايا، بغيت نديرها بوطه صغيرة هنايا. انا ما بغيتش. شوفوا الدريات شحال كبيرة، شوفوا الجليج ديال الارض، كاع الجليج تعاود تحفرات كلها الكوزينة. اويلي راه غير الجالاكسي الدريات المترو، شحال جالاكسي المترو، شحال جالاكسي المترو. شوفوا الفيترينا، شفتوها؟ هاد الديور في التيسير بنتي. شوفي الطوموبيلات كي دايرين، شوفي صحاب العائلة اللي ساكنة هنا، شوفي الكارطات تحت مني، شوفي الكارطات تحت مني، شوفي الطوموبيلات. ساكن حدايا العسكري، ساكن حدايا المغني، ساكن حدايا الاستاذ. دخلي للديور ما تفهميش. وشوفي اختي بالليل هنا الحيحه، ومن حدايا تحت مني مول الشفنج، تحت مني اختي مول الربيع والحاره. شوفوا تبارك الله، شوفوا تبارك الله، شوفوا الطوموبيلات، شوفوا المرسيدس كي دايرة. ولا اختي احسن من المرسيدس. شوفوا الدريات، شوفوا مزيان، شوفوا 4 المليون. طواليت باقي ما صوتهاش، باقا خانزه. انا نوري لكم واخا خانزه. دابا تجي نومتها طلب ليا فيها 2 المليون، اللي رجع لي قال لي جديدة. طواليت حالتها ويانا شوية عليا اختي، راه دفعت الجهد هذا العام، ما نكذبش عليك. انا جاية نرتاح اختي، انا عندي واحد 2 المليون، ولكن اختي بحال تسالى بيا وناكل ونشرب. ما نقدرش اختي دابا نصايب الحمام. الا صايب الحمام ما غنمشيش للعرجه ناكل الكفتة. صافي اختي ارتاح، عييت. ما نكذبش عليكم الدريات، الواحد شوية ربي شوية لعبه، حيت انا دابا عندي شوية الفلوس، ولكن الا مشيت حطيتهم في الدوش غادي نبقى مدير. لا اختي، هادي اختي ما تديوش على رويتي. شوفي تبارك الله البارح اللي داك الاشارة عندي مخالف، عطاني هاد المخدة، هادي لولدي، هادي بنتي، وهادي ليا، هادي ما دايرة 200 درهم ولا 117. شنو الدريات؟ انا دايرة غير جوج مواد ودايره غير زريبيه، انا مابقاش حاضيه. انا ما صلحتش هادشي. دار لي هاد المراية، دار لي هاد المراية، وهاد كي جاتكم الدريات. واش شريتي الدار قديمة؟ واخا جديدة، شريتها من عند العسكري، ما شريتهاش من عند الشركة، شريتها من عند العسكري. وهذا الدريات هاد ال séjour شريتو قديم، شريتو من عند واحد المراة 36000 ريال segunda mano الدريات. هاد ال séjour الدريات شريتو segunda mano، اليد الثانية 36000 ريال. واحد المراة مسكينه كتب عليها الكتاب وطلقت لي راجل فوق الفراش. شفتو الدريات شحال من بيت خالتو؟ واختي هانت راه تبارك الله هي بيت حط بلا شريتها الدريات ب 5000 ريال، شريتها ب 5000 ريال. Los hombres, sobre todo los heterosexuales, son una especie en vía de extinción. ¿Qué esperan las mujeres de nosotros? ¿Quieren que nos rindamos, que agachemos la cabeza? Voy a seducir a la mujer más chunga y más borde de España y lo voy a hacer en 72 horas. Un fin de semana. Para mí que es lesbiana. Todas son lesbianas. El último mono, ya en cines. Intenta la jugada y abre su cuenta en 5 minutos. Pasa, pasa, pásate a Revolut. شفتوا؟ هذا ال séjour خديته ب 36000 ريال، 36000 ريال الدريات خديته مع segunda mano اليد الثانية. شفتوه؟ صافي دايرة هذوك التويشيات، دايرة ديك الزريبيه خديتها من هذا. بارك عليا الدريات، انا قابله على راسي اختي، انا مباركة بيها، نبوس الحيوط اختي. تمشي عند عباد الله على ما تصرفي في الاخر يقول لك ويلي اويلي كيبان جديد. اختي والله حتى كيبان جديد. 36000 ريال خديتو مع واحد المراة مسكينه، 36000 ريال خديتو. هذا اختي بيت النعاس ديالي، انا قابله على راسي، انا مباركة به. شوفوا الكوزينة تبارك الله كي كتبان، انا مباركة بها اختي. تمشي عند عباد الله صافي تتعيا يولي الموضوع يقول لك ايوا جيعانه، الجيعانه ديال الصبليون. لا لا اختي، نصرف في محلي ناكل غير بوكا ديال في الخبز ما شافني حد. وهذا الصالون اختي تحية للشركة ديال تيسير، عطاوه ليا cadeau مساكن. مسيو عبد الرحيم نهار اللي درت له الاشهار صيفط المعلم من كازا. دارك زوينة بارك عليا اختي، انا ما نكذبش عليك، انا قابله بها. بارك عليا اختي، تقامت عليا قولي ب 24 بالكتابة بكل شيء. قنيطره. الصالون مساكين، شوفي داروه ليا فابور شركة تيسير. نهار اللي خدمت معاهم مساكين الاشهارات، صيفطوا لي المعلم من كازا. ها هما. فين عندك الدار؟ في تيسير، جوج بيوت. ها انتم صالون، ها انتم الدريات. غنجيكم داخله من الدار باش تفهموا راهي كي دايرة. ها هو جاري استاذ ومرتو استاذ. ناري ما عنديش حق نبين. شوفوا اللي كيقول لك الا عطستي يقول لك الحمد لله. ما عمري ما عطست، ما عمري قالوا لي الحمد لله، ما عطست ما والو. 24 مليون. شوفي يا اختي شحال كبيرة، عندها غير تسد عليا الباب. شوفي يا اختي شحال كبيره، 24 مليون بالكتابة وكل شيء، بالكتابة وكل شيء، و premier étage، انا الاولى. 24 مليون، سكن اقتصادي. وما بينا راه كنا حنا عايشين سبعة في ديور مخازيه، كانوا عندنا عا صالون وبيت. انا راه دابا كنحس براسي bourgeoisie الدريات، اقسم بالله. حنا راه كنا سبعة ومي وبا هما تسعود، وكانوا عندنا عا بيت وصالون. الدوش اللي حالته من حالتك دابا نصايب، دابا ربي يجيب له رزقو. ربيعها ليا واخا اختي. شتي هاد الدار غادي واخا يعطوني فيها مليار والله ما نبيعها. غنقول لكم علاش الدريات. اول حاجة في حياتي كلها كانت سابق، اول مرة كتكون عندي شي حاجة في سميتي هي هاد الدار. خلصتيها كريدي لا طانع، بعت الارضية ديال المرحوم، بعت الارضية ديال المرحوم 16 وخديت 8 مليون من البنكه، ولات لي 11، باقي كيسالوني 5. كل مرة اختي كيقطعوا لي 160 اورو الشهر. ربي يسامح ليا. شمن مدينه؟ قنيطره. شتي هذه هي الدار ديالي، هي هذه. صوت لها الكوزينه، شوفوا بالجليج حفرها كلها وعاودها ب 4 المليون، بالبلاكارات، بهذاك ما عرفتش كيف، بالقبص، بكل شيء تقامت عليه ب 4 المليون. كل مرة نصيفط له، مرة 100,000، مرة 40,000، كل مرة كنصيفط له. حدا مهديه كطلي على مهديه. انا شريت دواتي وفرحانه، فرحاتك بنتي ما نكذبش عليك. انا اللي حسيت ملي ما كتكونش عندك الدار، اللي شريتيها ما تبان، اللي عطيتيها ما تبان. ما كاينش بحال محلك، محلك ستر عيبك، ما كاينش بحال دارك. اقسم بالله دارك تمشي دوري تاعي وتجي تكسلي في بيت النعاس. كنبوس الحيوط انايا، والله حتى كنبوس الحيوط، كنبوس الحيوط بحال هكا. يعطيوك الصورت ديال ديورهم وتسكني، تقول لك شكون جات عندك هذيك؟ ما عنديش معاها، ديري الكاميرا، ياك ما دخلت عندك فلانه، ياك ما دخلت عندك الجاره، ما عنديش معاها، ياك ما جات عندك فلانه، ديري الكاميرا نشوف شكون جا عندك. بحال كيعطيوك الصورت بالجميل. لا لا اختي ما يعطوني لا صورت لا والو، دارك سترت عيبك. اقسم بالله ما كاينش بحال مي حيلك، دوري تاعي وتجي لدويرتك. الدار لا دار الاخرة، هذيك هضره كتعمري بها قلبك. لا اختي حنا بغينا في الدنيا وفي الاخرة، حنا اختي عمومينين ومسلمين اختي، وحنايا عمر ضين. داك بنادم اللي ما عندوش كيقول لك والدار لا دار الاخرة، ايوا عا دار الاخرة، حنا نسكنوا في الزنقة، الدنيا ما نسكنوش. قالك الاسلام راه دين ودنيا. قالت لك لا الدار لا دار الاخرة، عا دار الاخرة، حنا نتسناو الاخرة، حنا ما نعيشوش في الدنيا. الحلم ديالي ندير داري، غديريها ان شاء الله. ما نكذبش عليكم الدريات، انا وكان ما بعتش، انا كان عندي العقل واخا كنت باقا صغيرة، ماشي صغيرة كاع، المهم كانت عندي كدا 30 عام اللي شريتها. انا واخا كنت صغيرة كان عندي المخ، حيت انا وكان ما بعتش الارض ديال المرحوم جابت لي 16000 ريال، ما عمري غنشري الدار، حيت انا ما كنجمعش. واش غتجمعي؟ كتشدي 1300 كاريه ب 500 ديك الساعة الدار، ولدك داير الكره، بنتك دايرة الخيمناسيه الريميكا ودايره الهيب هوب وقارين وكناكلو ونشربو، واش غادي باش غديري؟ باش غديري؟ ما غديريش. انا كون ما كانتش ديك 16000 ريال ما عمري ندير الدار. وهكا كانت اختي لي في المانيا كانت تخرج عليا، ها هي داري، قالت لي عسدوده ها هي داري، سيري صاوبي داك الفم فركش. قلت لها لا لا حبيبتي، انا الا مشيت هزيت 4 المليون ولا 5 صوبت سناني ما نردها ليا، انا عارفه راسي ما نردهاش، حيت يلاه كناكل وكنشرب، منين نردها؟ قالت لي ويلي هزي واحد 5 ولا 6 وسيري برعي راسك وصاوبي سنانك. قلت لها لا لا حبيبتي. قالت لي واش دوك السنان غيبقاو مفركشين وتشري الدار؟ قلت لها سناني يبقاو مفركشين ونشري الدار باش اختي حتى انا نحل. وكان فمي حالته ويامي. قلت لها لا اختي انا خصني ما نزيد عليها، وحطيتها هنايا في البنكه وما نكذبش عليك، وهزيت 8 المليون يا ربي تسمح لي من البنكه في اسبانيا، رجعت لي 11 المليون، كنخلص 160 الاورو كل شهر، بقات لي 4 ونص ولا 5 ونكملها. علاش اختي؟ ولا انا كان هزيت 4 ولا 5 صوبت فمي والله ما ردها. ايوا وحطيت هذيك 16 في البنكه وكل شيء حاضيها، كتقول لك فلانه مرضات، هذه مرض، هذا عطي شيك، هذا غيمشي للحبس. قلت لها اللي بغى يمشي للحبس لا يردو، والله لا قصت فلوسي. عاد كيقوى عليهم، هذا بغى يدوز، هذا قال لك مريض، هذا قال لك بغى قال لك البلاكه للصدر، هذا قال لك راه عطا الشيك. قلت لها راه الحبس سونطرال قريب، اللي بغى يمشي لا يردو. انا ما بقيتش هذيك البركة، وبقيت كنترعد يا ربي عندك يموت لينا شي واحد ونصدق دايرة الكنازه فلوسي. ناريش كتكون عندك شي بركة، ما لاقلك تشاكاي، ما لاقلك تهضري عادي، تقول لها اختي راه الوقت قتلاتني، تقول لك راه 16 في البنك. هذيك 16 كانت عندي في البنكه، ديما كندعي كنقول يا ربي ما طرات حتى شي حاجة تنشري بها شي مويحين تخشى فيه. ما نكذبش عليك، وشريتها وربي حن عليا واحد العسكري مسكين، وكنت باغا premier étage. قلت لهم انا ما باغاش troisième ولا quatrième étage، حنا غاديين في الشرف وغاديين في العمر. انا ما كان اللي دويتي معاه كيقول لك راه عندك 16 في البنكه، كلشي كنعرف هذيك 16 كاع العائلة. عاد تجي تعاود لي اختي تقول لي ها ويلي اجي نعاود لك راه خوك، كنقول لها لا اختي بسلامه الله يعاوننا، ما بغاش المشاكل، كنعرف المشاكل فيهم ديك 16. اقسم بالله شي العائلات المغربية يعرفوا عندك جوج زويلغات في البنكه يبقاو تابعينك. ما شكون كيصوني عليا انايا، ما كنعرف حتى واحد. شكون؟ يلا ما شكون تاني؟ شكون؟ مرحبا، شكون انت؟ سمعتيني دايرة live؟ كتهضري معاك كنت دايرة live. انت جارتي؟ مرحبا الغزالة ديالي، دابا جاية عندي ولا عاد؟ مرحبا زيدي. ودابا دايرة live. بحال live، انت ما شتينيش دايرة live؟ لا ما شفتش. فين ساكنة انت؟ troisième. troisième، غنسالي ونعيط لك بالليل. اجي عندي، كاين عندي لو بغيتي مرحبا بك. صافي نسالي live، مرحبا والف مرحبا. شنو سميتك؟ امينه. امينه الغزالة ديالي، تحية كبيرة لامينه. كنتي بعدا. الله يخليك صحيح، انت عارفاني ساكنة هنا. كنشوفك ديما في ال live، انا كنت وليتي شامبوان، قلت لك خالتي جيت عندك الشامبوان. مرحبا الغزالة ديالي، نعطيك شامبوان. قبل ما يسالي. نعطيك شامبوان، ها هو. مرحبا بك الغزالة، نسالي ال live، غير سالي ال live اجي عندي. اسمعي اش كنسالي. انت حضيني في التليفون. صافي. صافي كبيرة ديالي، نهار كبيرة الغزالة ديالي. ها هو الشامبوان كاين، مرحبا والف مرحبا. يلا الغزالة ديالي. يا الله دابا ولاو عندي الجيران والشامبوان. سعدي قالت لك الجاره راه شفت عندك شابان. يلا زيد دابا كلشي عرفني جايبه الجابان هاد العام. باقي عندي واحد 4 ديال الشابان تما. الجاره ساكنة في ال troisième étage، قالت لك عرفاتني هنا، عندها كيدقوا عليا، انا باقا ما كنعرف حتى وحده. والله الا نجي نعطيها شابان. قلت لها نسالي ال live اجي عندي، وما يجي عندك هذه بغا قلبها ابيض، اقسم بالله تا قلبها ابيض، باش بنادم يدق عليك مسكين ويقول لك انا جارتك في ال troisième، ورينا دار كنصوح انا كنوريها انت عاد فقتي. زوينة مزيانه. خالتي ما يدقوش عندك يطلبوا لك الفلوس وما باينة فيا الفلوس، هي راه لابسه احسن مني ضربه لولان. نكرههم في الخارج. هي خصها تعطيني الحوايج على نيتها درويش. انا كيعجبوني بنادم اللي نيه ودرويش والله. حتى انا باغا شابان خالتي ديال الشابان ديال البنان كيحمق واعر، شابان ديال البنان. عافاك ورينا هنشوف واش جبتو ولا لا، حيت باقي ما جبتش حوايجي كاملين، كنت عند صاحبتي. ورينا الدار خالتي، والله تا وريتها لكم هي اللي دابا نوريها لكم في الاخر. شكون اللي عنده شي مشكل يطلع دابا نوريها لكم. واش شريتيها؟ شنو شريت؟ واش شريتيها عن طريق مكتب؟ لا، واحد العسكري مسكين شراها وتحول لطنجه ولا ما عرفت فين، قالت لكم صاحبتي قبيلة، وباعها ليا، باعها ليا. شوفوا فاش تكوني مرضية الوالدين، فاش تكوني مرضية ديال الوالدين ربي كيرزقك. اقسم بالله شريتها قبل كورونا بشي 5 سنين ولا 6. ربي ملي كتكوني مرضية الوالدين ودرويشه ربي كيرزقك. مكتبها لي عليا الله تعالى، مكتبها عليا. خديتها ب 24 ولا مع 23 بالكتابة وكل شيء. وصاحبتي مسكينه شراتها كريدي، هي حدايا، تقامت عليها بكدا و30 المليون. شتي هاد الديور هادو اللي كيبانوا لك جوج بيوت وصالون، شتي الا شريتيهم كريدي كيتقاموا لك غادي 40 المليون، والله العظيم. خالتي راه سمعتك عندك 16 المليون. فين هي 16 المليون؟ هذيك 16 المليون راه داز عليها العاد. ورينا الشامبوان، والله تنوري لكم. شكون اللي بغى تطلع مرحبا. كنحماق عليك خالتو الدريسيه، الله يخلي لكم صحيحتكم. Elige Remitly para enviar dinero de manera rápida y hacer envíos rápidos y seguros. Con tiempos de entrega garantizados y muchas opciones de entrega disponibles. Baja la app de Remitly y envía dinero de manera rápida. علاش تخلص برشا باش تبعث فلوس لتونس؟ Sendwave، أقل مصاريف، أقل دراما. شي وحده صيفطات لي ال cadeau، بلاتي نزيد الضو. تحية كبيرة للغزاله ديالي، شكرا جزيلا، الله يكبر بك. والله ما قريت سميتك، شكرا جزيلا. اللي بغات تطلع مرحبا، طلعيني مرحبا ناديه. اللي عنده envoie-moi un cœur. خالتي عافاك طلعيني، محتاجه نستشر معاك. ربي يحفظك مريم، مرحبا الغزالة ديالي. قالت لي قبيلة وحده خالتي عيشي الحياة. انا عايشه الحياة بنتي، ولكن انا ما نقدرش مثلا، ما نكذبش عليكم الدريات، شي مرة كنكون مع الناس كنبغي نصور لكم الماكلة، ولكن انا بحال دابا قبيلة واكله في واحد البلاصة، كاين اللي ما عندوش. وحده واحد النهار كتبات ليا، الله يحسن العون، الله يحسن العون، انا راه كنت انا وراجل الله يرحمه كنمشيو حتى الخبازات باش ناكلو اومليط ب 6 دراهم، حيت كنركبوا في الطوبيس نمشيو، الطوبيس نجيو كناكلو اومليط بمطيشه والبطاطا فريت، ويا ربي يا ربي، وكنفرقوه حتى داك الخص اللي كيفرش، حتى داك الخص اللي كيفرشوه كنت كناكلو، ما كنتش كنتزاقل معاه. دابا باش نمشي انا ناكل شي ماكله وشي وحده مسكينه، راه محقول كلشي باغي يدير السوشيال ميديا. السوشيال ميديا نفسنا، نفسنا الدريات. نقول لكم الصراحة، راه عندك كيصحاب لكم شي وحده تقول لك لا السوشيال ميديا ما فيش فلوس، فيه الفلوس. شتي انا وكان بقيت في الكوزينة 50 الاورو واقفة 9 تسوايع 10 ما نكسبتها خاتم، اقسم بالله وربي شاهد عليا. انا نفسني السوشيال ميديا، انا نفسني بزاف. اللي قاد يدير السوشيال ميديا يكون محترم، ماشي تشطيح وتخسرت الهضرة يديروا. انا نفسني السوشيال ميديا. انا والبارح اللقاء الصحفي ما غنحرقش المراحل، قال لي السوشيال ميديا، قلت له نفسني، قلت له نفسني، قلت له كان وقفت 8 سوايع 9 على 50 الاورو. دابا الحمد لله والشكر لله، واما بنعمه ربك فحدث. وليت ندير اشارات، وليت كنتنفس، وليت قاده انا ناكل مزيان، وليت انا نريح، وليت انا نمشي للصونا، وليت انا بزاف ديال الحوايج ما كنتش كنقدر نديرهم. 20 عام وانا مخشيه في كوزينه، 20 عام وانا مخشيه في كوزينه، ما قديتش حتى تاكلي داكشي اللي كتشهي. ودابا حمدتك يا ربي وشكرتك. غنقولها لكم الدريات، اللي قدات دير شي حاجة الله يسهل عليها والله يعاونها. انا راه دابا شي 20 وحده كتهز الاطراف ديال ما عرفت شنو هذاك الطروفات ديولي، مع شي حاجة كيقولوا لي كتهز هذوك المقتطفات، كيهزوا الطروفه ديالي من تيك توك وكيحطوهم في اليوتيوب، كيربحوا الفلوس الكحله، كيربحوا الفلوس. كتهز المقتطفات ديولي، هادو المقتطفات وكتحطهم في ما بقينا عارفين لا نهضروا لا بالصبليونيه لا بالعرب الدارجة لا باللغة العربية. كتهز المقتطفات ديولي وكتحطهم في اليوتيوب، راه كيربحوا مليون للشهر، 2 المليون اللي قد يهز المقتطف المقاطع. انا قلت لها الطروفه، المقاطع هي المقتطفات. اللي قدرت تهز المقاطع تحط دير قناتها تقاتل، دبروا على الفلوس نتوما، ما تبقاوش حالين فمكم في عباد الله. هادي ولات عندها الطوموبيل، حتى نتوما تقاتلوا على حنا باش احسن منكم، ما احسن منكم حتى شي حاجه. عا صدقات لينا حتى نتوما تصدق ليكم. جربوا، علاش؟ اقسم بالله جربوا، ما تبقاوش حالين فمكم في عباد الله، قلبوا على ريوسكم، ما تبقاوش حالين فمكم فينا. اقسم بالله كنهضر معكم نيشان، كيما حتى انايا قلبت الظروف، حتى نتوما قلبوا الظروف، حتى نتوما قلبوا الظروف. علاش لا؟ علاش كتشوفوا شي وحده، خليني ساكته، كتشوفوا شي وحدين ما قارينش حتى التحضيري وصلوا فين وداروا الديور وداروا حتى هما حتى نتوما تقاتلوا تقاتلوا. خالتي انا كنحطك عندك تدعيني، عاهي واش ندعي فيك؟ حطيني، دبري على راسك اللي، دبري على راسك اللي حتى انت من حقك تعيشي وتاكلي حتى انت الكفته وتاكلي حتى انت. حتى انا وليت كناكل باش بغيت، وليت كنغسل كرشي كي الناس، وليت كناكل حتى انا، ما بقيتش كنهز الهم. حتى انا كندوز من حدا la glace كنقول له عطيني جميع، شحال هادي كناكل عبوله، شحال هادي كناكل عبوله وحده، دابا كناكل الاربعه ديال البولات. وليت مفرعنه. كيقول لي شحال من بوله، مع كيشوفني كنبان محيرتك كيحقرني، كنقول له جميع les saveurs. فايت فيا الفوت، قلت له جميع les saveurs. قالت لي البارح ساميه في كازا اختاري شي نوع، قلت لها جميع les saveurs. كاع داك جميع les saveurs. كيشوف فيا كيشك، كيقول ولادي منين تخلص les saveurs؟ كنقول له عادي جميع الكويرات اللي عندك كورهم ليا في الغرة. كذبش عليكم الدريات، انا السوشيال ميديا الحمد لله والله العظيم اقسم بالله الدريات السوشيال ميديا الى المخيره فينا بدات مقرده ما عندهاش حتى خاتم. شوفوا يامنا كي كنا، اقسم بالله بلا ما تقول لك شي وحده لا بابا ماما، بدينا مقردين من الزيرو كاملين. انا كيقتني هذيك لا بابا كان لاباس عليه، بابا عطاني ارضيه، بابا انا بابا ما عطاني حتى حاجه، بديت من الزيرو. راه شتي حالتنا كي بدينا، ما كانش عندنا حتى السنان. الله يسهل عليكم والله، بغيتكم كلكم تاكلوا كلكم تشربوا كلكم تدبروا على ريوسكم، اقسم بالله من القلب ديالي كنقولها لكم، بغيتكم كلكم تدبروا على ريوسكم وكلكم تاكلوا مزيان وكلكم تشربوا مزيان. طلعيني مرحبا خالتي، جا معاك البيض، هذا ماشي البيض هذا ال gris، خديتها ب 100 درهم من خبازات من كازا، ما عرفتش شنو سميت هذاك، عين الشق ولا قالوا لي بزاف الاسماء، قال كاين المعارف وكاين عين الشق وكاين واحد اخر. كازا كبيره، كازا كبيره، دوخاتني، تقيدت تسخفت، دوخاتني كبيره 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 كبيره. الا ما درتيش هذاك GPS ما تقدريش تمشي. لا انا ما نقدرش انا على دوك الناس كاملين، انا ولفت قنيطره اختي، شارع واحد حافظه، كنحس براسي مفرعنه في قنيطره، كنحس براسي مفرعنه. اما كازا اختي كبيره بزاف، باز ليهم مساكين. طلعيني يا خالتو، مرحبا الغزاله ديالي. Toxic Lady، مالك يا اختي toxic؟ مالك يا الحبيبه ديالي toxic؟ غنبداو القصص الدريات، بركه من الضحك. تحية لسيمو، تحية كبيرة. غنبداو القصص الدريات. السلام عليكم. عليكم السلام. انا شرف ليا نطلع معاك وزهين، نشكرك بزاف. الله يشرف مقامك. top top، ومرحبا بك في مراكش عندنا. عارضيني الناس بزاف في مراكش، نقدر نمشي الا قالها الله. مرحبا بك والله الا مرحبا بك، ولكن دابا شويه سخون الحال، بلاتي شويه. والله الا تقلبني في مراكش. ربي يحفظك، الله يخلي لك صحيح. تاع 16 ضحكت انا على 16 مليون. عندها 16 مليون ومخبيها. وانا تنقول لك هكاك واقع ليا مخبيه واحد شويه الفلوس، وتنقول الله يا ربي الله عندك تخرج شي حاجه. دايره ودني ميكا ما خليت، تنقول يا ربي ما يمرضش. ناري اكثريه لا عرفوهم عندك، الا عرفوهم عندك كاع العائله عرفوهم عندك. عرفوهم، وانا بنشري زعما شي حاجه وتنقول يا ربي يا سيدي ربي ساقوا الخبر كلشي، مع كنقلب على شي حاجه كي قلتي حياه، كنقلب على شي حاجه وتنقول يا سيدي ربي يا سيدي ربي ما تخرج شي حاجه تنشري. الله يسهل عليك يا ربي حبيبي. يا ربي امين، يا ربي امين. انت الله يسهل عليك وتستاهلي. تستاهلي أي حاجة في الجنه. الحياة تستاهليها. الله ربي يسهل لك يحفظك. امورك بسلامه. الله يخلي لك صحيحتك. Encuentra tu alojamiento ideal en la app de Booking.com. Un hotel en la ciudad o un alojamiento frente a la playa con vistas. Alójate por menos con precios exclusivos para la app. Descarga la app gratuita de Booking.com hoy. Nos criábamos entre nosotros. Éramos una familia. Estoy de acuerdo. Era una de las personas más encantadoras que había conocido. Al nuevo le gustas. Creo que es un tío muy chungo. السلام عليكم لوكا. عليكم السلام. عليكم السلام، مرحبا. خالتي تتسمعيني؟ اه كنسمعك. الرندا ام سجود، دخلي عندي هنايا، راه كاين الرقم ديالي. انا اللي كنت صيفط لك واحد النهار قلت لك تطلعي الزوجات والبايرات، لا قلت لي بايرات يمشيو ياكلوا الشوا الكموني. انت علاش ما تمشي تاكلي في طريق الكموني؟ ما كنتي بايره. لا لا اختي، انا دواسيه، mais الكبيده ديالي تزوج، باقا صافي ساليت. انا فين ما مشيت جات معايا دابا. نمشيو انا وياك. لا لا اختي، انت بايره بعدين. يا ربي يحفظك الغزالة ديالي، مرحبا الغزالة ديالي، الله يخليك ديما ضاحكة الحبيبة ديالي. امين يا ربي، الله يعطيك كاع داكشي تمنيتي. امين الحبيبة ديالي، امين. يلا بسلامه عليك. ربي يحفظك الحبيبة. السلام عليكم خالتي. وعليكم السلام. بغيت نستاشر معاك، نقول لك واحد غير بلاتي غنتحت هنا دابا. خالتي بغيت نعاود لك واحد القصة ديالي. مرحبا. مهم مختصره واحد شوية. انا تزوجت في 2018. ما بين الخطابة والعرس. بلاتي عافاك خالتي، مشيتي للمغرب وانت تولي ظريفة. والله انت تدري ديما ظريفة. انا غير دابا انا شي وحده ملي كطلع كتقول لك مرتو شارفه طيرت ليها الراجل، تما فين كنتعصب. انا ظريفة والله تظريفه، غير الطبع ديالي شوية ما كنديرهاش بالعاني. انا فاش تلاقيني مباشرة سولي الناس اللي تلاقاوني اليوم في خبازات وفي قنيطره، والله بنتي لا ظريفة وربي شاهد عليا. كملي يا بنتي. الخطابة والعرس دازت عليها بحال قولي 7 شهور 8 شهور. ايه. بين هذيك الفترة كنت كنهضر مع راجلي، كنسولو زعما ماشي انا تزوجت ماشي على ماديات، ما عمري تزوجت ولا كان عندي في بالي زعما على الماديات باش نتزوج على الماديات. غير بغيت كنسولو مثلا، انا بحكم كنت انا في اسبانيا وهو كان في واحد البلاد اخرى، كان في بلجيكا باش نشرح نيشان. كنت انا دابا في اسبانيا وكنت كنهضر معاه مثلا، كنقول له واش زعما خدام بوراقيك normal ولا انت فين كنتي عايشه؟ انت فين كنتي عايشه؟ انت فين كنتي عايشه؟ في اسبانيا. وهو؟ قلت لك دابا، قلت لك في اسبانيا. وهو كان في بلجيكا. هو كان déjà ساكن في اسبانيا ورجع لبلجيكا، قال لك ما كايناش الخدمة بحكم الخدمة وداك الشيء، صافي بدل بلجيكا. اش من اسئلة كنتي كديري له؟ كندير له الاسئلة ديال مثلا واش خدام normal، زعما واش بوراقيك زعما عادي في بلجيكا، بحكم قلتي لي ما عندكش الجنسية اسبانية وما عندكش الجنسية، يعني انا كنعرف بلجيكا الا ما غتخدمكش زعما بشي اوراق اخرين من غير الجنسية، تكون عندك جنسية ديال شي pays اخر. ولكن انت شدك لهاد الماصل كاملين. هاد الاسئلة ما ديريهاش له واخا تكوني غطلعيه التجمع من المغرب. لا انا غير كان زعما كنقولوا زعما واش، حيت بحكم هو كان كيقول لي شي حوايج. زعما كنقولوا ملي غنجي زعما نسكن تما، كيقول لي راه غير غنديروا العرس غتجي هنايا لبلجيكا. بحكم كيقول لي هكا، كنقول له زعما واش normal عندك، زعما normal غتكري الدار وهداك الشيء؟ كيقول لي هي راه غنكريها. ولكن مادام هو كيقول لك غنتزوج بك نديك لبلجيكا، الا هو قاد بك. لا خالتي، على داك الشيء كنقول لك دابا انا جاية لك الهضرة صافي. كلشي هذوك الاسئلة اللي كنت كندير له مثلا في الاخر كيجاوبني بحكم ان كلشي هو هذا، كلشي مزيان، كلشي عنده، كلشي في دقيقة غيديرها، فهمتي؟ صافي مني درت العرس، جيت هنايا خالتي، غير تحطيت هنايا، تحطيت في واحد المواقف يا خالتي ما طلبيهم العدوك، ما طلبيهم. انا نسد غير الشرجم عافاك، اول مرة كندير live انا ما عرفتش كيغوتوا الدراري. واخا خالتي. كملي يا بنتي، كنسمع، كنسد على الشرجم. واخا صافي، تحطيت، جيت هنايا، جيت لبلجيكا وتحطيت في واحد المواقف زعما الصراحة ما كانش عليا اصلا نشوفهم، حيت زعما ماشي جيت. مني جيت خالتي قال لي راه انا ما غاديش نقدر نكري الدار. بلاتي، الله يرحم لك الوالدين، نجاوب وحده مسكينه فاتحه. واش انت طبيبه في علم النفس؟ ما تغلطيش الناس. لا، انا غير امية وقاعدة في هاد ال live وكيتسطاو عليا الناس ديولي. عندك المشكل؟ يلا انا سولتك دابا، واش عندك المشكل؟ انا اكبر مكلخه وما واعية ما قارية وامية وكيتسطاو عليا هاد الناس اللي كتشوفي هاد عشراكه. عندك المشكل انت فاتحه؟ واش عندك المشكل؟ بانوا لك انا عندي الهبل ولا الحماق هنا؟ بانوا لي، بانوا عندي ناس عاديين عندهم مشاكل اللي كنعيشوها حنا chaque jour. محساده خالتي، وراه باينة محساده، حتى انا عطيت لوالديها. كملي نجلاء. خالتي، بحكم انني زعما قلت له هذاك الشيء، مني جيت هنايا صافي الشهر الاول صافي بداو كيبانوا لي هذاك الشيء كاع اللي كان كيقول لي هو هذاك، راه حتى حاجة ماشي هي هذيك. قال لي راه ما نقدرش نكري الدار، قال لي حيت انا ما عنديش الوراق، خدام غير noir. ولكن انت ملي رحتي عنده، بلاتي عافاك، ملي رحتي عنده فين سكنتي؟ وعلى داكشي كنقول لك راه جيت direct. انا قال لي راه قال لي غير تجي غير يومين هنايا في دار اختي غير يومين 3 ايام، راه حنايا غنكريو الدار. قلت له واخا، زعما قلت له ماشي مشكل، اليومين 3 ايام ماشي مشكل. مني جيت خالتي هنايا كان كلشي هداكشي اللي كيقول لي في التليفون كذوب، كلشي هداكشي اللي كان كيقول لي كذوب. صافي بدا هداكشي، واخا انا صافي سكت، بقيت كنقول له واش ما نقدروا نكريو الدار؟ قال لي لا، راه انا ما عنديش الاوراق ديال هنايا، راه انا خدام غير noir، وانا اصلا عطاو ليا نخرج بلجيكا، ما حدي ما عنديش nationalité ديال شي بلد اخر، راه ما نقدرش نخرج بلجيكا حيت ما قبلولوش الاوراق. اذا هو ما عندوش الاوراق، حارق. كان هنايا ديال الاوراق ديال اسبانيا، كان خدام ديال بالاوراق ديال اسبانيا ولكن في ال noir، حيت الاوراق اسبانيا عاديين ما يخدموكش هنايا. الا كانوا Union كيعطيو لك واحد ال contrat زعما باش تجيبي هذوك contrat pré-contrat، غتجيبيهم هذوك اللي بغاو هما، ماشي اللي بغيتي نتيا، ماشي مثلا يلقاوك. لا لا، انا سولت بنتي، سولت بنتي، سولت انا الاوراق اللي عندي قبل ما ندفع الجنسية عندي Union européenne، انا عندي الاتحاد الاوروبي، من حقي في اي دولة اوروبية نخدم فيها. تخدمي فيها، ولكن كيقولوا لك زعما كيقولوا لك على حساب la commune، كيعطيو لك واحد الليسته ديال les pré-contrats اللي غتجيبي ليهم، بحال اللي مثلا غتمشي تخدمي في واحد المخبزه، فلاحه، ماشي غتخدمي في ال bureau. non. فهمتي؟ بحال زعما هو البيرو حنا ما عوالينش على البيرو في اوروبا، هو ما دارش هذا الشيء. لك كيقول لك زعما كيبغيو يعذبوك، زعما سيري جيبي هكاك باش يبدلوا لك الوراق. صافي ملي جيت خالتي هنايا بدات المشاكل، ياكي حملت الحماله ديالي الاولى. هادشي ما كاريش هو الدار وحملتي، هادشي ما كاريش هو الدار وحملتي. ما كاريش الدار وحملت. حملت، ومني حملت كان عندي les problèmes ديال في الحماله ديالي، وانا ما كنتش كنعرفها، انا زعما ما عرفتش les problèmes، وانا كانت عندي الولادة المبكره، يعني كيخرجوا لي الاولاد من كرشي قبل الوقت. Prématurée. يمكن في شهر، يمكن في شهر. ايوا يمكن في شهر، يمكن في شهرين، يمكن 3 شهور، اي moment غيخرج. وما كنتش كنعرف، وكنت كنقول له راه خصني نمشي للطبيب، راه هكا هكا، زعما les problèmes ديال كنلقى حاشاكم الدم وهداك الشيء. صافي، كنقول له راه خصني نمشي لهذا، كيقول لي لا ما خصك تمشي، غيقولوا لك ملي غيقولوا لك فين كتسكني راه غنجيبوا المشاكل لاختي، واختي عندها بزاف ديال الناس هنايا ساكنين في الدار وما نقدرش نجيب ليه. قلت له اخويا، قلت له زعما انا قلت لك راه زعما في الاول سولتك واش زعما عندك هذاك الشيء ديال ولكن واخا سولتيه، اسمعي لي نقول لك واحد الكلمه، راه ماشي الخطا ديالو بوحدو، الخطا حتى ديالك نتيا. واخا سولتيه، au moins ملي مشيتي ولقيتيه ساكن عند اختو، هادو مسائل خصنا نديرو بالجواج، خصنا نتاسيراو واش هذاك السيد كاري الدار ولا لا. كان بالامكان ديالكم اللي ضربتي كاغيطك مثلا، ولا قبل ما تضربي الكاغيط تهبطي وقول له بغيت نشوف الدار فين غنعيش فيها. ملي شتيه بانه غير مخشي مع اختو ما غنحملش. لا بصح عندك الحق فاتي. ما نحيدها لكش. اه، انت درتي الخطا، حيت هو يقدر يكذب عليك. وحمدي الله اللي بوراقيه، ماشيش لو كان غيحارب وعول عليك انت تقادي له الوراق. اخالتي دابا ماشي كاع هذاك الشيء، كاع ما عنديش المشكل كاع فيه نهائيا، زعما نبدا من الانسان مع الانسان من ال zéro ما عنديش كاع المشكل فيه. شوفي كاملين بنتي، سمحي لي نجلاء، نجلاء، كلنا ما عندناش المشكل، كلنا ما عندناش المشكل نبداو مع الراجل تحت ال zéro، ماشي غير من ال zéro، ولكن au moins تعرفي علاش داخله، ماشي تدخلي على خلاها وعلى الكذوب والتحرميات وتلقاي حاجة اخرى تما كتحسي براسك. هذاك الشيء. تما كتحسي براسك بحال مشموته. هذه الكلمة خالتي، هذه الكلمة اللي قلتي هذه هي اللي دخلت عليها، دخلت على الشماته وعلى على الكذوب وعلى كلشي هذاك الشيء اللي كان كيقول ماشي هو هذاك. خالتي دابا غير غنختصر لك، صافي ياك، بديت تما عشت مع اختو واحد شهرين. المهم بقاو كيتزادوا ليا المشاكل، انا نرجع هزيت الباليزتي ورجعت اسبانيا مع ماما مع بلاتي عافاك، انا جلاء نجاوب وحده مسكينه، نجاوب وحده. ولكن خالتي عاد قلتيها ما تسوليهش، وتا دابا كنقول لا ما تسوليهش، حيت غيكذب عليك، غيقول لك اللي بغى. علاش غنسول؟ واش حنا كنسولوا ولا كنتحققوا؟ راه الفرق ما بين تسولي، هو غيقول لك غير اللي بغى يقول لك. حتى دابا كنقول لها ما تسوليش، حيت ما عمرو غادي يقول لك الحقيقه، غيقول لك اللي باغا انت تسمعي. ها هي سولات وها هي طاحت في المشكل. يلا فينا هو دابا؟ شنو؟ صافي خليني نكمل لك. دابا انا عشت معاه ياك، عشت معاه واحد شهرين صافي. المهم بدات كيزيد المشاكل ديال الحماله كيتزادوا وما نقدرش نمشي انايا للطبيب وهذاك الشيء. صافي مشيت رجعت لاسبانيا. ملي رجعت لاسبانيا جلست تما مع ماما، بحكم وصلت هذيك 3 شهور جالي واحد النزيف كبير، مشيت للسبيطار، شدوني قالوا لي راه عندك قولي للوالده ديالك راه محلولة totalement، راه غيخرج لك الدري، يعني ما عرفناش واش نقضوا لك الدري ولا لا، شي حاجة في كرشك. قلت له واخا ماشي مشكل. زعما جالسة كنتسنى قدر الله في السبيطار. جلست شهرين، نعست شهرين وانا في السبيطار، شهرين وانا في اسبانيا في السبيطار. خالتي في هذيك الشهرين وانا كن souffrir مع الاطباء، واي حاجة كيقولوها لي ماشي هي هذيك، يوميا كيقول الاخبار ماشي هي هذيك. هذيك الشهرين تصوري يا خالتي الا ما صونيتش عليه انايا في الصباح نقول ليه راه الطبيب شنو قال لي، ما يصونيش عليا يقول لي شنو. الا كان صون عليا شي مرة يقول لي راني مع اختي جالس، راني كنفطر بالفطيره، وراني هكا وراني هكا، وانا كن souffrir بوحدي في اسبانيا. والله يطول ليا في عمرهم الوالدين ديالي اللي كانوا كي souffrir و معايا في هذيك المرحله، وخواتاتي اللي كانوا كي souffrir و معايا، العائلة ديالي tout simplement، العائلة ديالي كانت تما. صح حنايا واخا حنايا ديك المرحلة دزناها، صبرنا، سكتنا وهداك الشيء وكلشي داز. ولدت بنتي الحمد لله، بنتي دابا راه عندها 6 سنين، وداروا لي العملية باش ما تخرج لي، زعما باش ما تخرج ليش قبل الوقت وهداك الشيء. وداروا لي العمليه، صافي بقيت بعملية حتى ملي وصلت 9 شهور حيدوا لي العملية وهداك الشيء. صافي وليت ديك الساعة ولدت. صافي خالتي مني دارت بنتي 6 شهور، ديك الساعة هو كان دافع nationalité espagnole وجا هزها، خرجات له هزها. صافي قلنا الحمد لله راه حنايا تحلينا واحد المشكل، يعني راه انسان غيمشي يخدم زعما légal وهذاك الشيء ويكري الدار وهذاك الشيء. صافي كرينا، مشى بقى كيقلب كلشي. المهم هو راه كيسهل لك الامور، ولكن كلشي صعب هنايا، هنايا كلشي اصعب حاجة. هنايا بقى كيقلب على الدار، يقلب قلب، وقيلا دازت شي تقريبا 6 شهور هو كيقلب على الدار، حتى ملي لقينا واحد l'appartement صغيرة حالتها. المهم قلنا الحمد لله واخا غنمشي نسكن فيها، المهم tranquille مع راسي، ما كنشوف حد، ما يدخل عليا حد، ما ندخل على حد. بحكم انني مع لوستي كنت كنخدم خالتي، كنت كنخدم على لوستي وراجلها وجوج بناتها ولوسي اخر، كنت كندير لهم الغداء والعشاء والميريندا والفطور ونقي الدار، وزيدي عليها الهضرة وزيدي عليها. شكون اللي جابك انت للخارج؟ انا جاوبوا لي والديا. كتباني لي محرحره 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 مرة ما. لا خالتي، لا لا لا، انا خدمت بحالك خالتي، تشوفوني في ايامي خدمت بحالك في ال restaurant تقريبا 17 عام وعندي في ال restaurant، وكنت واحد البنت. ما دابا والله الا ما كتشوف فيا كتبكي، كتقول يا بنتي انت ماشي هي ديك اللي كنت ديال قبل. لو كان كنت عرفت، كتقول لي هذه ما ديالي الحبيبة ديالي، كتقول لي لو كان عرفت هكا الزواج هكا نقول لك خالتي والله لا فيا البكا. ما تبكيش اللي انا راضية عليك، ما تبكيش. ما تبكيش يا بنتي، الله يرحم لك الوالدين، ما تبكيش. بزاف بزاف خالتي، بزاف قلبي بزاف. لا حيت خليتي، شوفي واحد ما مسولش على بنته، واحد انت في اسبانيا وما على بالوش بالعالم، واحد ما دار لك حتى شي حاجة. راه من الاول الزواج ديالك ما هواش، ما حماناش، راه من الاول العلاقة ديالكم ما حماناش. دابا خالتي دابا هاد الشيء صافي، راه قولي مني لقى ديك l'appartement صغيرة صافي دخلت فيها وهداك الشيء، وبدا كيكذب عليا كيقول لي راه la carte ديالي bancaire راه بلوكاوها ليا، راه ما نقدرش نشري حتى حاجة، زعما ما نقدرش نتقدى وهداك الشيء. كنقول له راه زعما عندي البنت صغيرة، راه كانت عندها غير 7 شهور هذيك الساعة، كنقول ليه زعما راه خاصني شي حاجة، زعما لا فخوي، حاجة عادية، حاجة عادية. كنتي تخلي بنتك عند الوالدة ديالك وتنوضي تحزمي وترزمي. لا لا، غنقول لك شنو درت، غنقول لك شنو درت انايا دابا نفهمك. صافي في ديك الايام تا خالتي دازوا عليا كحل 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 ما عمري نساهم في حياتي. كنت كنهز اخالتي، كنت كنجمع les centimes، les céntimos pequeños، كنمشي نشري بها باكية دانون فيها 4، وكنتشوه ما عمري تشوهت في حياتي. 17 عام وانا عايشه في اسبانيا، كنت عايشه بحال الاميرة وكنخدم بدراعي وكانت عندي طوموبيلتي. قولي كلشي هذاك الشيء رجعني لل zéro، كلشي اللي كان عندي كيقول لي لا راه عندك هنايا ما تخافيش. راه la faute باش نقول لك بنتي، واخا بكيتي وعزيتي عليا راه la faute ماشي ديالو. انا ما نقدرش نمشي لاسبانيا والبلجيك ولا من اسبانيا لبلجيكا ولا هولندا ونعود نحسب السنتيمات. رجعتي باللور. رجعت باللور، رجعتي باللور. انت اللي قبلتي تعيشي بحال هكايا. بصح عندك الحق. انا الا كنت غنعيش بحال هكا كنهز بنتي ونمشي لدارنا ونبدا من ال zéro في اسبانيا وراسي مرفوع. بصح عندك الحق في هذه. صافي انا في هذيك الفترة صافي صبرت، صبرت كنقول يا ربي كيفاش غندير ليها باش نوض على رجلي. كنقول بنتي كانت صغيرة، صافي تسنيت، سولت هنايا قلت زعما علاش كيدخلوا la crèche ولا ديال المدرسة داكشي ديال زعما فابور بلا ما نخلص، حيت ما كانش عندي الامكانيات. قالوا لي راه 2 ونص. صافي خالتي هذيك 2 عام، قولي من 7 شهور 8 شهور اللي كانت عند بنتي، تسنيت حتى ملي كان عندها 2 ونص دخلتها للمدرسة، وقفت على رجلي يا خالتي. غير دخلتها المدرسة، بديت الخدمة في نهار واحد، كان nettoyer الديور، مشيت للديور. صافي بديت خالتي. دابا المشكل اللي عندي هو ان هذا الراجل ما زاد ليا حتى حاجة في حياتي، ما انت ريفيه، حتى حاجة. ما انت ريفيه؟ انا ريفيه. حتى هو ريفي؟ حتى هو ريفي. ما زاد لك حتى حاجة في حياتك؟ حتى حاجة خالتي في حياتي، حتى حاجة. ولو كان دابا كنقول مثلا ملي كيكونوا عندي المشاكل كنخمم الاول قبل ما نهضر على هذاك المشكل، كنقول ربما نخمم شي حاجة دارها ليا زوينة باش نغطي له هذاك المشكل مثلا، باش نغطي له. كنلقى حتى حاجة خالتي. تصوري كانت عندي الطوموبيل، وليت بلا طوموبيل 3 سنين وانا كنضربها في الطوبيسات، كيمشيو عليا الطوبيسات وكنضرب.